هذه القصيدة كتب كلماتها يحيى محسن أحمد العميسي بعد وفاة والده محسن أحمد العميسي رحمة الله تخشاه، الذي توفى عام 2021 ميلادي، ويعزي نفسه وكما يعزي أمه الغالية وأعمامه كافة، بالأخص قدوته ورزاحه عمه علي عميسي وكافة عيال عمه من أهالي بيت العميسي يتار ظوران. والقصيدة تحكي وتعبر بما فيها. أداء الشاعرين أيمن هيثم وأبو شاب مطر. إيه الله يعينه يا العميسي. بسم الله مولى الهدى يحيى بالدموع ابتدى، والقلب الحزين ما هدى، احزانه اهتز النحو. بعد الأب حيد الجبال محسن أحمد أغلى الرجال، ذكرى فرقته والرحال محفورة بعمق الصدور. أعظم فاجعة بالزمان واكبر هول واكسى حزان، نحت له ديار اليمن واكساه الحزن والشعور. يا جبريل يا ابني حنين قلبي بعد بي في انين، لليوم مرت 4 سنين وكبدي على بيت فور. يا ابني يا علي شدك طابع الناظراح وسو دمعتي والجراح ورثوني طوال الدهور. من يوم مات بي واندفن وانا ابكي بصوت الحزن، ليت شلني بالكفن واسكن جانبه بالقبور. كم قصرت يابه معاك سامحني انا فدي حذاك، جيت القبر قبل ثراك ضاقت دنيتي والشهور. اي والله رحمة الله تخشاه. كم قصرت يابه معاك سامحني انا فدي حذاك، جيت القبر قبل ثراك ضاقت دنيتي والشهور. يا بحسرتي والندم بكتني من العين دم، من بعدك حياتي ألم فاقت راحتي والسرور. متندم وحالي صعبني والله توقعت يا بالتغيب، يوم مت دمعي سكني الضيقات حولي بحور. وامي واخوتي والخوات يا بحالهم في شتات، واولادي بجرح الممات ناحوا لك في اقسى شعور. دمع ابني علي فاضليك فوق القبر يبكي عليك، ليتك تحضنه في يدي تجبر ضيقته بالكسور. يا بزاد فينا الزعل جدي بعد موتك رحل، والجدة أتاها الأجل وامسوا جانبك في القبور. يما يا عيون الضنين وانتني الخوات اجمعين، واخواني عروق الوتين مسكنكم بوسط الصدور. وعمامي رموز البلاد هم نور البصر والفؤاد، بقوا رزحنا والسناد بعد الاب رزح الظهور. وعمامي رموز البلاد هم نور البصر والفؤاد، يبقوا رزحنا والسناد بعد الاب رزح الظهور. يا عمي علي الابي ما قصرت في حق ابي، حبك والرضا مطلبي العم الكريم الجسور. أنت العم والأب لي تاج الرأس يا عم علي، يقدرك بالزمن معتري يحميك العظيم الغفور. يا عمي علي الكريم أنت الأب نور الصميم، ما حسيت قلبي يتيم وانت في وسطنا حضور. والعم عبده أغلى بشر، والعم صالح طيب أثر، والعم حاشد المعتبر راسي في صفات فخور. وولد العموم فخرنا ابن عبد الملك رزحنا، محمد حيد في ظهرنا واخوانه جناح الصقور. بشر هو رزح بشير رزح الظهر عز النصير، برثيكم ودمعي غزير واكتب من جروحي صدور. ذكر موت بي والحزن منها ضاق قلبي وحن،
بتنحت طوال الزمان وابكي قهر طول العصور، وابكي من قسى دمعتي جدي وافتقد جدتي، يلا رحمتك غايتي تسكنهم جنان القصور. واصل لي ختام المقال إلى القلب البهي الخصال، المختار بدر الليال الشافع بيوم النشور.